اليوم كتواجدوا مدينة طنجه باش نحضروا الافتتاح ديال Special Lady، المراة المميزه، اللي كتقدم لكم collection ديال قفاطن، عبايات وجلالب اللي غزالين بزاف. مرحبا بكم وخليكم مع الاجواء. Fun, learning to fly, learning to run. I let my heart decide the way when I was young. Deep down I must have always known. تبارك الله كاينين هنايا بياسات ما شاء الله، لا قفاطن ولا عبايات ما شاء الله، البياسات ما دايرين شي، ما كاينين شي. شفت شي بحالهم ان في شي بوتيك اخر عندها في المدينة ديال طنجه، وصاحبه المحل تبارك الله عليها ما شاء الله عليها، انسانه كريمة وذواقه ومولات القلب الكبير وما شاء الله عليها، يعني شي حاجة شحال نقول لك، واحد الانسانة طيبة ما شاء الله عليها، الله يكمل عليها بالخير. تبارك الله ما شاء الله، بوتيك شامل كامل، فيه قفطان بلدي، جلابه بلديه، داكشي بلدي رومي ما شاء الله، حتى les types ديال العبايات. تبارك الله محل غيعجبكم وكيتميز جميع الاذواق. عندها مختلف العبايات، جميع الانواع، العبايات التركية، المصرية، السورية، وكذلك كيتميز المحل الخياطة ديال الجلابه التقليدية اللي هي متميزة بالخياطه الحرة وتشكيلات عندها جيدة، وكتميز هاد السيدة هذه بالعمل ديالها المتقن. تبارك الله على المصممه حنان، باش تعجبك كتجيب دائما الجديد، والبياسه ديالها كيكونوا متميزين كاع باقي البياسات اخرين، وتبارك الله عليها ونتمنى لها التوفيق ان شاء الله. أنا حنان صاحبة بوتيك المرأة المميزة. بعد النجاح اللي حققناه في قيصرية بحوث في الدريسية، قررنا نفتحوا محل آخر مسنانة حي المنار، شامل جميع أنواع العبايات إماراتية، تركية، سعودية، إضافة إلى القفطان المغربي بتصميم مميز وبأشكال مميزة كتخصنا حنايا، وتفاصيل كذلك مميزة. جلابة شي تصميم مميز، اللي بغى شي حاجة مرحبا به فوق راس العين، الثمينة كذلك مميزة.